السلام عليك يا أخت ولي الله. السلام عليك يا عمة ولي الله. السلام عليك يا بنت موسى بن جعفر ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا رب الله بيننا وبينكم في الجنة وحشرنا في زمرتكم وعوردنا عرض نبيكم وسكانا بكأس جدكم من يد علي بن أبي طالب صلوات الله عليكم. أسأل الله أن يجعل فيكم السرور والفرج وأن يجمعنا وإياكم في زمرة جدكم محمد صلى الله عليه وآله وأن لا يسلمنا معرفتكم إنه ولي قدير. وتقربوا إلى الله بحبكم وبالبراءة من أعدائكم والتسليم إلى الله راضيا به غير منكر ولا مستكبر على يقين ما أتى به محمد صلى الله عليه وآله وبه راض نطلب بذلك وجهه. يا سيدي يا سيدي اللهم ولنا الدار الآخرة يا فاطمة اشفعيني في الجنة فإن لك عند الله الشان. اللهم إني أسألك أن تختمني بالسعادة ولا تسلم مني ما أنا فيه ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم استجب لنا وتقبله بكرمه وعزته وبرحمته وعافيته. وصلى الله على محمد وآله أجمعين وسلم تسليما يا أرحم الراحمين. شب زیارت امام حسین اسلام ہے. آئیے امام حسین کی بات میں سلام پیش کرتے ہیں. السلام